السلام عليكم خوتي خواتاتي، جيتكم اليوم فيديو جديد. ان شاء الله غنشارك معكم السوق ديال اللحم اولا l'abattoir ديالنا المغربيه. غادي نشاركو معكم اليوم ان شاء الله. كنت شاركت معكم من قبل البيم ومقارنة مع الاسعار ديال المواد الغذائية مع المغرب. دابا ان شاء الله نشوفوا اللحم تا هو الاسعار ديالو، كلشي كرعين، الراس، تقليه، كلشي كتخصص باللحوم. غنشوفوا ان شاء الله الاسعار ديالو. خليكم معايا وما تنسوش خصكم من واحد like و abonner يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله، فضلا وليس امرا، باش نبقى دائما ان شاء الله ننزل لكم الجديد. وانا كما كنقول لكم يلا مبتدئة، وقد ما نتوما عطيتوني like ديالكم، التشجيعات ديالكم، التعليقات ديالكم، سولوني، كنقول لكم مرحبا. اللي عنده شي سؤال، اللي بغى يستفسر على شي حاجه، انا موجوده، مرحبا. كثروا لي التعليقات وسولوني وديروا لي like وبارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوهم، يعني الواحد ياخذ غير فكره. هادشي اللي كاين. يلا خليكم معايا. كتشوفوا البنات، بديت بهذا البزار هذا اللي كيجيب هادشي ديال لحم الراس وكرعين الراس، تقليه، هاد الممبار ديالهم اللي كيعمروه بالكفته والروز. كاين ديال الخروف غلا من ديال الضان، غلا من البقري، يعني ديال البقري ديال 25 وهذا داير 30 ديال الغنمي الكيلو. هذه تقليه ديال البقري قشرينه بهاد الماكينه، يعني نقية بيضة، ديال 25 كيلو. كاينه هذه ديال الخروف كيبيع الوحده، شفتوها 15 الوحده. كاينه الكرعين هنا من 6 الليرات، من 6 الليرات ل5، شفتوهم. كاين الخروف هذا، الراس ديال الخروف هذا المشوط ديال لي 30 وهذا العادي ديال لي 25. كما كتشوفوا عنده كلشي هادشي ديال عنده فواد كامل. الا بغيتو دابا الاسعار ديال اللحوم ديال اللحم شنو دايرة. هذه كفته، ما عنديش مع الحاجة نشريها مطحونه، دايرة 50 ليرة الكيلو. هذا اللحم هبره ديوز داير 100، زوين ولكن بكري هادشي، هذا بكري داير 100. Şimdi onları şey yapıyorsun ha. غير 160 ليرة. واش قدامكم يعني شقاق ديال اللحم طريفات تبان 95. الاسعار كلها قدامكم، شوفوا قدامكم اللحم جديد وزوين. علاش كيذبحوا يوميا؟ هذا كيبدا في الصباح ما تجي 8:30 ولا 9 كتلقى مسدو، لا تعطلوا 9. 95. اللحيمات كلهم جداد، عندهم كلشي مقاد، كيبيعوا لك كتف بوحدو، نص حولي بوحدو، حولي كامل الا بغيتي صغير كومونديتي عليه، كلشي موجود. المهم كما كتشوفوا الاسعار ديال اللحوم، قارنوا نتوما مع المغرب. كما قلت لكم راه الليرة طايحة، الدرهم طالعه عليها، خصوصا قلتوا لي دابا كلشي تزاد، قلتوا لي كلشي تزاد، زادت شوية الاسعار صراحة. هذوك الشقاق ديال اللحم تا هما بكري دايرين لهم 95، هذا داير لهم 85، تا هما زوينين ونقايه صراحة. هما النظافة اساسيه، كاين النظافة، شرا النظافة كما قلت لكم. هو الحولي complet بغيتو تبيعوا لواحد. هذا البزار الثالث اللي شفنا دابا، ان شاء الله نشوفوا 4 و5. كما كتشوفوا هذا الفخذ كامل، كاين الكتف كاين الفخذ، شفتو كيكون 85 كيلو. كيعبر لك الفخذ شحال فيه من كيلو او الكتف شحال فيه من كيلو، كتاخذ. صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف عندهم، حاجة اللي زوينة بزاف. هذاك الزر واحد اخر شفنا الاول، صراحة عامرة عندهم. شوفوا الاسعار كلها قدامكم، ستيك، الكوطليط، الملج، كلشي كتشوفوه قدامكم. شوفوا قدامكم حواله عندهم الداخل، اللي بغيتي يحاول complet كامل كياخذ لك. هاد العظيمات كيجيو في الحريره زوينين، يخليو فيهم زعما شي حاجة. شفتوا كيما كتشوفوا هنايا كلشي، كوطليط، عنقره مقطعه، كوطليط، كلشي عندهم زوين صراحة. كما كتشوفوا انا كنقارن لكم غير الاسعار، يعني ما بين المعيشة في المغرب والمعيشه هنايا في تركيا. هادشي علاش هادشي اللي كاين. كما قلت لكم هانتوما الحواله صغار زوينين، هادو كيطيبوا على الصهد، هادو صغار ما كيتعداوش 500 ليرة 600. واحد عنده عراضه عنده شي حاجة كيجيب واحد جوج، زوين زعما داكشي مناسب، كلشي نقي وكلشي جديد، كلشي يوميا، يعني كلهم كيكونوا الذبيحات ديال نفس النهار. فهمت كيفاش؟ كلهم كيعتمدوا على هادشي. كتشوفوا غندخل لكم الصابون، كلشي على الصابون. هو سوق اللحم اولا l'abattoir ضروري فيه هادو ديال الصابون، ديال العطريه، البهارات، ديال الاجبان، كاينين هنايا خاصين بهذا الشيء. شو. كنبغي نطول في التصوير ونشد الفيديو يعني من الطريق اللي انا جيت منها، ولكن عندي كروسه بنتي صغيرة دافعاها، داكشي علاش. كما كتشوفوا هانتوما، شفنا لهيها اسعار ديال هذا بحال الملج 85، هنا 75. شفتوا هنا 85 ثاني في طريفه ديال القطبان، طريفه ديال اللحم. هما عندهم اللحم جديد وزوين، وهذا ديال العنقره 50 ليره. يعني اي واحد يشري، صراحة اسعار مناسبة والله العظيم. 50 ليرة الكيلو، ما وصلش 50 درهم مغربيه، ما وصلش. هادو العطاره كما قلت لكم. Bir kaza geçirdikten sonra içeride yatıyor. كما كتشوفوا السوق كبير، اولا l'abattoir اولا السوق اللي كيذبحوا فيه، هما كلهم مرخصين محلات هنا الذبيحه، يوميا كيذبحوا جديده. هادو دايرين قهاوي هنا كيشويو لداخل وكل شيء. كما كنت شاركت معكم من قبل، يعني متغيرت حتى شي حاجه، غير الاسعار اللي زادت شويه. هما الحواله تبارك الله السقيطه قداش خير، والصغار كيعتمدوا على الخرفان الصغيورين. هما شفتهم زوينين، شفتهم زوينين بزاف. كاين 1000 ليره، دابا كانوا دايرين 600، 500، صافي دابا تكون شي 1000 ليره. كلشي جديد، كلشي نقي عندهم، كلشي زوين صراحه. كما كتشوف كبير وفي محل ينسيك في الاخر. انا صورت معكم غير داكشي اللي قدرت عليه، تقبلوا عليا فيه ودعموني. كما كنقول لكم ديما، فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بالخير. هادشي اللي كاينه من الجزاره، اسعار راكم شفتوها، صراحة مختلفاش بزاف، يعني كما قلت لكم ما بين 5 ليرات، 3 ليرات، هادشي اللي كاين. ندخلو نشوفو هذا، ندخلو نشوفو الاسعار ديال هذا. تيبان ليا تا هو نقيو تيول، شوفو الاسعار عنده تا هوايا، تا هو اسعارو زوينة صراحه. كما قلت لكم خصك كتاخدو complet 85 الكيلو، كيعبر لك شحال فيه وكتخلصو. هادشي اللي كاين. شوف كلشي مقاد متول، كلشي زوين. شحال شفنا العنقره هنا؟ شفنا ب50، هنايا 60، كاينش فرق بزاف، هنايا 10 ليرات الفرق. هنا 90 عند اللحم ديال شوف ضانه، كله عجل، كله ضانه، تبان ضانه تا هما دايرين 90 عنده. شوفوا اسعار عند هذا. هانتوما الكبده ديال العجل، شفتوها 80، بحال 30. شوفوا 20 هذاك الكلوه، كلوه 20، 5 ليرات الكرعين الوحدة شوية. هنا الراس هذا كبير داير ليه 40، هي 30. كاين واحد شوية الفرق، هذا تقريبا داير لها 15. هذا شوية الفرق ما بين 10 ليرات، هذا عنده شوية ديال الفرق. هو سلعته زوينة ونقية صراحة، يستاهل. هادشي اللي كاين.